اليوم يلي بدهم يفطروا معي كثير كتار. واول شغله لا فيكم تحطوهم مثل ما هنك وهلا صار وقت نعمل لهم تمسيك. بدنا نمسك، وهلا صار وقت نمسكهم نمكسهم نمكسهم. يلا عيد ورمضان كريم يا احلى متابعين. اذا سفرتنا مدلله ومرتبة لازم نساوي كاسه عصير مدلله ومرتبة مثل سفرتنا مشان نبل حلقنا وريقنا بعد ما شفاهم من الصيام. المكون الاساسي الوحيد هو الفيمتو. تعالوا نشوف طريقتنا وعلبك ليه. اي والله اول شغله بتفتح لي عندك ابريق، بتحط لي بابريق. انا عندي هون مثل دبيه، يعني انا بحب العصير كثير. واكيد اول شغله بننزل بالمكون الاساسي هو الفيمتو نص لتر. هي العبوه 700 ملي، زاد معنا تقريبا شي 200 ملي. وبننزل عليهم بلتر من المي. خليه تقيل معنا مشان يطلع معاك على البكلة. ومشان يطلع معنا على البكلة بنضيف له توت شامي اذا وجد. بالفريزر اكيد حاطه توت شامي، او فينا نحط مربى توت الشامي بس نص هالكميه، معلقتين بالنص لتر فيمتو واللتر مي. فيك تضربيه على الخلاط، وفينا ندقه ندق اذا متواجدة عندك هي الدقاقه. الاسهل لك ساويه مثل ما انطحنوا معنا بهذا الشكل، بننزلهم على قلبه. وهالحلاوة بدنا شيء حموضة تعطيها نكهة كتير طيبة. بنضيف لها ليمونة بلدية ترنشات. بعد ما قطعنا الليمونات بنحطهم فوقهم، فيكم تحطوهم مثل ما هن، وفيكم تعملوا لهم عصرة هيك بايدكم وتحطوهم. واكيد بدنا مشان النكهة تطلع معنا على البكلة بنضيف لها كم عرق من النعناع الاخضر تعطيها نكهة كتير طيبة. واكيد بدنا نبرده وبننزل عليهم الثلج. يا سلام. وبدنا الطعمة تطلع معنا على البكلة. هلا صار وقت نمكسهم. يا سلام. تعال شوف لي الليمون، تعال شوف لي الليمونة. يا سلام مع التوت صارت. حركهم هيك، خليهم كلهم ياخذوا مع بعضهم، وبتسكرهم للحبايب، وبنستناهم ليبردوا شوي ونشرب وندوق ونقلكم على البكلة ولا على البكلة. ونحن تقلنا عيار الفيمتو مشان نحط ثلج كمان بقلب كاستنا. بتزت لي بقلبها عرق من النعناع المدلل. هلا صار وقت تصب لي. تعال شوفي على المنظر، اسمع لي صوت النزلة. يا سلام. وبتجيب لي الشلمونة الظريفة، تعمل لهم تحريكة هيك. وهلا صار وقت نجربها. بسم الله. لذيذة وظريفة. اكتبوا لنا بالتعليقات إذا جربتوها على البكلة. ايه والله.